خلص يما، مشان الله حقك علي يما. اتركيني خلص، اتركيني الله حقك علي. اتركيني بقول لك. خلص يما مشان الله. بقول لك اتركيني خلص. ترجع معي. الله يرضى عليك. اتركيني، انت جاي هون جاي تجننيني هون كمان. زمانتك الحجة، الله يرضى عليك. بقول لك خلص اتركيني. زمانتك حجة. شو الحجة؟ زمانتك الحجة خلص. بديش اخذها خلص. الله خليها. خلص روح، بديش اخذك. اتركيني بقول لك خلص. حاج النبي ما تخليه يترك. اتركيني يا حاجة بقول لك خلص. خلص روح عبد الله، حتى هون فضحتينا انت. خلص روح. بلا حق عليك بلا حق. اتركيني بقول لك، جاي اريح راسي انا هون. بقول لك خلص اتركيه. ارخيني يا حاجة، مالك؟ شو بدك مني انت؟ شو بدك في الزلمة؟ بدي احكي مع الزلمة يا حاجة، الله يمسك. خلص اتركيني. ما حكيت له خلاص. اتركيني بقول لك خلاص. خلاص اتركيني، فضحتينا قدام الناس. فضحتينا قدام الناس. هذا البرنامج برعاية شركة الاتصالات الفلسطينية بالتل. تومي الأسطورة. مول الكرد. اتركيني يا حاجة بقول لك خلاص، ابعد. خدها يا حاج، حاج خدها مريحني خلاص، خدها، خدها معايا. خدها مريحني خلاص. ابعد عني، ابعد عني. اسمعنا وركز معنا، لا تعصب ولا تنهار، برنامج إله معنا فيها عبر وأفكار. اسمعنا وركز معنا، لا تعصب ولا تنهار، برنامج.